ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده هنتكلم عن 4 اغذيه بتسبب التهاب وخشونه المفاصل. التهاب وخشونه المفاصل يا جماعه ليه اكتر من 100 سبب. النهارده هنتناقش في 4 اغذيه اساسيه لاي حد عنده خشونه في المفاصل لازم يتجنبهم نهائيا، لان الاغذيه دي بتزود الخشونه وبتزود الم الخشونه زي ما هنشرح في الحلقه بتاعه النهارده. اول حاجه، كل الاغذيه اللي بتزود الوزن وبتسبب السمنه. كل كيلو زياده في وزنك 4 كيلو حمل على المفاصل بتاعه جسمك، وخاصه مفاصل الركبتين. فانت الف ب ت طب كده، اي حد عنده خشونه في الركبتين وعنده زياده في الوزن لازم اول حاجه بنقولها له لازم تخس. طب انا بزيد في الوزن ازاي؟ النشويات بتعمل ايه؟ بتزود هرمون الانسولين. هو ايه هرمون الانسولين ده؟ الهرمون بتاع الخزين. فاول حاجه لازم اعملها اللي انا اقلل النشويات او امنع النشويات اللي بتزود الانتاج بتاع هرمون الانسولين اللي بيزود الوزن عندي. العيش، السكر، الرز، المكرونه، البطاطس، الفواكه اللي فيها نسبه عاليه من النشويات زي التمر، زي التين. كل الحاجات دي المفترض اللي انت تمنعها في الفترة اللي انت فيها ناوي اللي انت تنزل في الوزن. مش هتنزل في الوزن ابدا طول ما هرمون الانسولين عالي وبيخزن الاكل بتاعك، لانه قصادها الهرمونات بتاعت الحرق ما بتشتغلش، لان هو يا الحرق يشتغل يا الخزين يشتغل في الجسم. يبقى اول حاجة امنع الاكلات اللي بتزود الوزن. تاني حاجة بقى، ودي حاجة مهمة جدا وناس كتيرة جدا ما تعرفهاش، الطبخ على درجة حرارة عالية. طريقة تحضير الأكل ممكن تسبب خشونة في المفاصل. قال لك اللي احنا الأكل بتاعنا لو انت طبخته بسرعة ولهوجة، اللي احنا بنقول عليها الوجبات السريعة، أو استخدام آلات زي الميكروويف أو آلات تانية في الطبخ، واستخدام القلي والمقلة الجديدة اللي هي بيستخدموها في القلي، سواء بزيت قليل أو اللي هي المقلة اللي هي الكهربائية، سواء بزيت قليل أو بزيت أو من غير زيت خالص. استخدام الطرق دي في الطبيخ بحيث ان الطبخ يتم في درجة حرارة عالية وفي وقت قصير، بيسبب مواد اسمها Advanced Glycation End Product. المواد دي بتعمل التهابات شديدة جدا في المفاصل، بتعمل التهابات شديدة جدا في الشرايين. طبعا الشوي على الفحم برضو نفس القصة، المشويات تندرج تحت نفس الطريقة دي، ولكن الطريقة الصحية اللي انت ممكن تستخدمها في اللي انت تعمل اكلك بطريقة صحية وما تكونش مؤذية وما تعملكش لا التهاب في المفاصل ولا التهاب في الشرايين ولا التهاب في جسمك عامة ولا ترفع لك سرعة الترسيب، هي السلق والطبخ على البخار. تسوي الاكل يا جماعة. يعني انا دايما انا بقول المثال بتاع الزوجة عندي والام. الزوجة لما بتيجي تعمل الاكل بتبقى عاوزة اللي هي تعمل الاكل بسرعة، متعودة على كده، اللايف ستايل الجديد. انما الام يعني ممكن الوالدة عندي بتطبخ ب3-4 ساعات، فبتاخد وقت طويل جدا عقبال ما الاكل يطلع متسوي وبطريقة سليمة وتاكله. اولا بيبقى سهل جدا في الهضم، ثانيا ما بيعملكش مشاكل. لذلك ربنا يديها طول العمر والصحة يا رب. يعني العمر الحمد لله ولله الحمد مديد، لان انت هادف كل حاجة، هادف الطبخ، هادف الأكل، تاكل في مواعيد منتظمة، فبالتالي الأمراض ما بتحصلش. طيب الدراسات بتقول لك لو أنت عاوز الأكل كمان ما يعملكش أذية، كل ما أنت تنقع الأكل بتاعك في الخل أو الليمون وتتبله طول الليل في الخل والليمون، كل ما ده يمنع تكوين المواد الوحشة دي اللي هي الادفانسد جلايكيشن اند برودكتس دي. فأنا عشان خاطر
اكل اكل صحي بقى 100%، انقع الاكل في خل التفاح طول الليل. ده غير اللي خل التفاح والليمون كمان بيخلي جسمك ينتج قلوية، فبالتالي تنظف جسمك من الأحماض اللي بتعمل لود على الكليتين، وبتعمل يعني ضعف في الكليتين وضعف كمان في القولون. طيب يبقى رقم 2 في النصائح بتاعت النهاردة هو اللي أنا أسوي الأكل كويس، أسلق الأكل، أكل الأكل بتاعي على البخار، بلاش إن أنا أكل الأكل متلهوج أو الوجبات السريعة، لأن دي كلها بتعمل التهابات في الجسم. تالت حاجة الحساسية. شوف انا لما بيجي لي المريض عنده صدفيه، اول حاجه بقولها له شبه اللي انا بحلفه، لو انت كلت قمح، القمح بيزود الصدفيه جدا، والصدفيه دي نوع من انواع اضطرابات المناعه اللي بيكون مصاحب ليها حساسيه مزمنه. فانت مش هتتعالج ابدا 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 من الصدفيه الا لو منعت القمح ومنتجاته، العيش والمكرونه والمخبوزات والحلويات والبسكوت والاندومي واللسان العصفور والشعريه اللي بتحط على الرز. كل الحاجات دي بتعمل مشاكل خطيره جدا وبتزود الحساسيه جدا جدا جدا. والحساسيه عامه ما بتزيد بتاكل الغضاريف بتاعه الجسم عامه. واي حد عنده التهاب مزمن في الجيوب الانفيه بيبقى عارف الكلام ده، لان التهاب الجيوب الانفيه بيكون مصاحب ليه كمان تآكل في الغضروف بتاع الانف، واعوجاج كمان في الايه، في الشكل السليم بتاع الحاجز الانفي. فاذا حصل عندك حساسيه مزمنه لازم اللي انت تمنع القمح ومنتجاته، لازم اللي انت عندك حساسيه من اللبن ومنتجاته تمنع اللبن ومنتجاته. اللبن ممكن يتسبب في ضعف المفاصل عندك، مش يكون السبب اللي انت يبقى مصدر للكالسيوم ويعالج لك خشونه المفاصل زي ما انت ممكن تتخيل. لو انت عندك التهاب في القولون بيحصل من اللبن، لو انت عندك حساسيه من الالبان يزود لك المشكله بتاعت مفاصلك مش يعالجها ابدا. النصيحه بتاعت الالبان تنفع مع بعض الاشخاص وما تنفعش مع اشخاص تانيين. وانا عاوز اقول لكم على حاجه، احنا عندنا مركز في الشرقيه، وكنت دايما بلاحظ حاجه غريبه جدا. يعني اهل الشرقيه كلهم على الرغم ان هم اكتر ناس بيشربوا لبن، اكتر تحاليل بتجيلي فيها نقص كالسيوم اللي هم اهل الشرقيه. فده اللي يدل ان في بعض الاحيان اللي المنتجات الالبان بتعمل التهاب في القولون بتمنع اصلا كمان امتصاص الكالسيوم حتى اللي موجود في الالبان. رابع نصيحه معانا النهارده هي العائله الباذنجانيه. بص بقى يا سيدي، احنا مش كنا اتكلمنا قبل كده عن العيله الصليبيه زي حب الرشاد، زي الكرنب، زي البروكلي، زي القرنبيط، وقلنا ان كل العيله الصليبيه دي بتساعد جسمك اللي هو يبني المفاصل بطريقه سليمه، وكلها بتعالج المفاصل على فكره. يعني حب رشاد اكل بيمنع تاكل العظام وبيعالج هشاشه العظام. الكرنب لو انت لفيته على ركب منشور عنه دراسات في استراليا اللي هو بيعالج خشونه الركبتين. الخردل لو نقعت في رجلك ميه والخردل او عملت عجينه من الخردل، لما نشرح الكلام ده بالتفصيل ان شاء الله، بيعالج الخشونه بتاعه الركبتين. في عندنا بقى عيله اسمها العائله الباذنجانيه، اللي هي البتنجان والفلفل الاخضر الرومي والفلفل عامه والطماطم والبطاطس. العيله دي فيها ماده فعاله يا جماعه، كلها بتشترك فيها ماده فعاله اسمها سولانين. المادة السولانين دي بتزود الألم، هي ما بتزودش التهاب المفاصل، بتزود الإحساس بالألم. يعني لو أنت عندك التهاب المفاصل، عندك ألم في جسمك بيعملوا سين، هي بتخليك تحس بالألم. السين ده هو 5 سين 10 سين، بس هي ما بتزودش الالتهابات. فإذا لو أنا عندي الألم شديد جدا في المفاصل بتاعتي، يفضل أن أنا أتجنب العيلة الباذنجانية تماما وآكل كتير من العيلة الصليبية زي حب رشاد وزي الكرنب وزي القرنبيط وزي البروكلي. دي حاجات بتساعدك في بناء المفاصل، انما العيلة الباذنجانية بتزود جسمك اللي هو يحس بالألم بزيادة. يا رب تكون حلقة النهاردة من أسرار وفوائد تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك للقناة أو لايك للفيديو، ما تنساش تعمل طبعا سبسكرايب للقناة، وتفعل طبعا زر الجرس عشان يوصلك الإشعار الجديد اللي احنا عندنا فيديو جديد تشوفه. وما تنساش طبعا ان انت تشير الفيديو على الواتساب وعلى الفيسبوك لاصدقائك، وما تنساش تكتب في الكومنتات كل التعليقات بتاعتك. لو ليك اي سؤال ولا حاجه احنا ان شاء الله هنجاوبك. شكرا والى اللقاء.
ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.